عليكم، كي دايرين نتوما؟ بخير. حنا دابا كاين في واحد l'immeuble، بغينا نشوفوا البارتمات الفوق. شوفوا الدخلة ديال الباب هي هذه، ها l'ascenseur. حنا دابا طالعين في l'ascenseur. حنا دابا l'appartement هذه راه مفرشه، دايرين غير باش الناس يشوفوا الديكور. هذا الصالون. ما عندهاش مهندسين، ما عندهاش الاطر، ما عندهاش الموظفين، الا لا بغيناها غدا في الجهه. هنا كاين بيت نعاس ومع الحمام ديالو، هاد الدخلة ديال الحمام. الحمام كبير. ها هو بيت نعاس. هما مفرشينها غير باش تشوفي كيفاش كتبان. هذه الكوزينة هي مجهزة، يعني فيها ال cheminée وفيها داك البوطه والفران. يعني راه مصلوحه، غاجيو اجيو سكني. la machine تا هي وعدا الماكينة، هما وروك غير باش تشوفوا l'appartement صافي. اما باش الماكينة والثلاجه الا بغيتوها خاصكم تزيدوا الفلوس. صراحة سكنه واعرة. هنا كاين البالكو، هنا كيطلع على الجرده. ها الجرده، صراحة هنا منظر واعر واعر، واخا نوصف تنعيا ما غاداش. الشكل ديالها خطير. هذا دوش ديال الدراري، عائلة ديال العائلة وكلشي. الا جا عندكم ضياف. هذا l'interphone ديال الكاميرا، يعني تشوفوا اي واحد صنع لكم تشوفوه. هذا بيت نعاس ديال الدراري. بيت الملكيه. Mais c'est زوين. Quelques musiques aussi, la musique. Après, voilà, il n'y a pas trop, trop de choses à dire ou à faire. J'aime bien le contact, l'adrénaline, l'émotion, fatigue et. هنا كاين هنا بيت البلوك، هنا الصالون، هنا بيت نعاس. ها هي الديكور ديال هاد المعايا. دوش البيت نعاس. ها هي الكوزينة هنا والدوش ديال هاد بيت نعاس ديالك، يعني كيتسد هنا. بيت نعاس والدوش ديالها. بحال هكا، يعني الدوش كيبقى ديال بيت نعاس. وهنا هذا هو الصالون دي كاين في الدخلة ديال الباب، هذا هو الباب ديال الدخلة. هذه فيها 82 متر وهذه ما مفرشاش، يعني غير باش تشوفوا. هذا بلاصة الشمالي. شوفوا شنو كاين هنا. هذا بيت نعاس، هذه ديال هذه 82 متر والاخرى 100 متر. هذا الدوش ديال هاد بيت نعاس. صراحة ما عندي ما نقول لكم، داكشي واعر واعر. هذا بيت البروك ولا بيت نعاس ديال الدراري. هذا ها هي الدخلة ديال الكوزينة، ها هي حتى هي فيها البوطه والفران ديال الضو. ها البلاكارات، كلشي مجهز صراحة. شوف الرخامه كاين هنا حتى في الحيط، هنا وهنا. جاي حتى هو فيه البالكو وكطلع على الجرده. ها هو l'interphone حتى هي فيها ديال فيه الكاميرا، لا صونا شي حد تعرفوا شكون جا. هذا الدوش، هذا الدوش ديال الضياف وديال الدار وديال كلشي. نشوف الشراجم، ها الشراجم، هذا كله في صالون. هذوك طلعوا للزون. احنا خرجنا دابا الصراحة ابارتمانات واعرين ما عندي ما نقول لكم فيهم. ها انتم شفتوا، ها هو السانسور، ها انا دايرين لكم حتى مراية. ها هي الخرجه ديال الابارتمانات واعرين صراحة. انا بعدا فاش شفتهم الصراحة انا ضغط الصراحة والله ما اي واحد يشوفهم غتعجبو. وكاين والجامع حتى هو كاين، حتى هو دايرين قريب لل immeuble، يلا داروهم جداد الصراحة. انا بعدا انا سالاو معايا، ولكن عرفتي واخا دايرين الثمن شوية غالي، ولكن الصراحة واعرين وكيستحقوا بنادم يحط فيهم فلوس صحيحه، ماشي مشكل.